كتار سألوني إنه اليوم عيد الأم جويل، قلت لهم إيه جويل؟ الناس ما بتعرف، بتحكم هيك haphazard مثل ما بيقولوا بالإنجليزي. نعم هذه الامرأة أم، وأنا بعرفها منيح لأني بعرفها من كانت هالقد، بعرفها وبعرف عائلتها كلها. أم حقيقي، بيتها أولادها قبل كل شيء في الدنيا. هلا كيف طريقة she present herself هذا شيء بخصها، لكن هي هذه هي جويل مردنيان. الناس اللي ما بتعرفوا عنها، اللي بدون جويل بلا فلتر. أنا هذه أنت عادي. أنا أم بترك كل شيء ده كله، ما ممكن سكر انستغرام، وقف ال TV، بختفي عن الكرة الأرضية، يعني بعيش بالضيعة مع أولادي إذا مضطرة. كله هذا ما بيعني لي، لا ال awards ولا ال red carpet ولا الأضوية. أنا ولا بعرف شيء. أنا بعرف. أنا لا هذا شغل مصطفى، هذا شغلي، رزقك، هذا رزق. Exactly. يعني بشتغل ليل ونهار، لا وقت ما نام. بتعرف أنا بحب أتبنج، بحب فوت عملية لأتبنج، لأنه الوقت الوحيد اللي أنا بفضى راسي. لأنه حتى أوقات بحس إنه أنا ونايمة بوعى بقول أنا حلمت. طيب. إنه أنا عندي meeting، أما أنا عن جد كنت واعية. جبتي سيرة انستغرام، عندي كم سؤال على السريع. يلا يا محمد. يلا. لو كنتي صاحبة انستغرام، شو هن أول ثلاث شغلات بتاخديهم؟ ثلاث قرارات. إنه نفرجي ال accounts الحقيقية. برافو. نفضح العالم، لأنه أنا عم بتعب، عم بفلح لهالارقام هاي، غيرك بيشتريهم بالنهار. Yeah, I don't like that، ما حلو هيدا. اثنين. اثنين، منخلي العالم اللي واصله للملايين يعملوا collaboration لاشياء خيرية اكثر. Okay. يعني هن بيعطونا مسؤوليات. ثلاثة. ثالثة، يكون في اكثر control على ال content بالانستغرام. طيب لو طلع لك مارد الام وقال لك شبيك لبيك يا عبدك بين ايديك، يعطيني ثلاث طلبات. واحد. يا الله مصطفى انت كثير صعب. واحد. اسئلتك سريعة وصعبة. واحد. واحد. تعملي لي فيها مذيعه وعلى التلفزيون. طب خليني اخبرك. واحد. واحد. لا تضيعيني، واحد. تفكر هلا. عصا سحريه. واحد. ايه. اعطي سعادة لكل الاولاد، كل شيء حدا تحت 18. اثنين. اثنين، نشفي كل العالم بالعالم. ثلاثة، ما يكون حدا جوعان. حلو. أي نجمة بالعالم هيك بتقولي يا ريتني مثلها أو أنا هي؟ وحدة. أنا هي؟ إيه وحدة. جينيفر لوبيز. كنت فكرتك حتقولي تشارليز ثيرون. تشارليز ثيرون. إيه. أنا عم بحكي ك success Okay. Yeah. يلا طيب لو فيك تسافري على القمر وتاخذي شخص واحد فقط، مين هو؟ لا صح. واحد. ما فيني. فيني. ما فيني. واحد. ما فيني. خدي أمك. طيب ما فيني، ما فيني. ما فيني.